هنبدا بقى رز الصاج ده هنبدا ندهنه كده اهوت عشان هنبدا ندخله ده خمر قوي اهو كمان. هنبدا ندهنه بقى كده. هيبدا بقى ندخله الفرن على درجه حراره، احنا كده دهنا الوش، نبدا ندخله الحراره على درجه 180 درجه. بياخد حوالي تلت ساعه حسب ما بيستوي ويحمر منه. اما يطلع هوريهولكم عامل ازاي. بصوا شكله كده بقى لما خرج. هنبدا ناخد ايه، عندنا هنا اهوت شيره، هنبدا ندهنه بالشيره. شوفوا منظره بقى بعد ما بيدهن شيره تحفه اهو. شيره عاديه خالص، او اللي ما عندوش شيره ممكن يحط عسل نحل اهو. وده شكله بيديله لمعه، بيديله شكل جميل قوي، طبعا بيفرق في طعمه.